عليكم خوتي الطلبة ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غنخدمو فيه واحد الاكزامبل. هو امتحان ولكن غنسميه اكزامبل دو امتحان الفيبراسيون. امتحان الفيبراسيون كيتيح فيه بحال هاد السيستيم هذا، ديما سيستيم دو ماس روسور، ماس واحد الروسور، ماس وروسور مركبين، وانتينا كتحسب لهم الانرجي سينيتيك والانرجي بوتونسيال باش تحسب في الاخر لاغرونجيان، وغتخرج لي زيكواسيون دو موفمون. ومن لي زيكواسيون دو موفمون غتخرج لي بولساسيون بروبر، لي بولساسيون بروبر غتخرج منهم لي مود بروبر، المود باراليل، المود سيميتري، وديكشي كامل. ان شاء الله اذا فهمتوا معايا هاد التمرين هذا غيبقاو يجيو لكم التمارين اللي فحالهم غيبقاو يجيو لكم ساهلين، حيت نفس الطريقه كتبقى تتعاود. هاد التمرين هذا هو امتحان د 2020، سيسيون نورمال، كلية العلوم تطوان. 45 دقيقة. امتحان واعي بالكم طويل، نهار نبداو كنخرجو واعي بالكم طويل، ولكن خصكم تساليوه في 45 دقيقة. حيت هو إليمون، كتحسب إليمون مع الأناليتيك، وبجوج بيهم كل واحد كيدوز في 45 دقيقة. يلا نبداو. أنا رسمت لكم الشيمة هنايا، رسمت لكم نقراو بعدا لي نونسي. قالك on se propose d'étudier les oscillations libres du système à 3 degrés de liberté dans la figure. Ah voilà, la figure, on a 3 degrés de liberté. Les degrés de liberté, θ1, θ2 et θ3. قالك dans lequel les trois tiges ont une longueur de zèle et de masse négligeable. قالك عندنا 3 تيج، هاد التيج الأولاني، هاد التيج الثاني، هاد التيج الثالث. اللونغور ديالهم هو 2 زيل، كاملين بهم 2 ال، و لا ماس ديالهم نيجليجابل. هاد نيجليجابل هادي غنسطرو عليها، ديك الساعة نقولكم علاش. Les variables θ1, θ2 et θ3 sont tripoutées de telle sorte que les déplacements x1 et x2 des masses m1 et m2 et m3 soient horizontaux. هاد θ1 θ2 θ3 sont tripotés، ديك الساعة نقولكم علاش. هاد x1 x2 x3 دي ماس، يعني نهار كتكون كتحرك هاد لاماس هادي كتكون كتحرك في x1، هاد لاماس الثانية كتحرك في x2، هاد لاماس الثالثة كتحرك في x3. غتكونوا فهمتوا الشيما وهادشي كيفاش كيتحرك. عندنا هنايا 3 تيج، وعندنا 4 د الرسورات، كل رسور عنده صلابات النابض ديالو. الرسور الاولاني عنده K1 K2 K3 اي K4، ولي ماس مختلفين. قالك في الكيستيون الاول قالك كالكولي لينيرجي سينيتيك دو سيستيم كامل. الكيستيون الثاني كالكولي لينيرجي بوتونسيال دو سيستيم عاود كامل، اي اون ديدوير سون لاغرونجيان. نبداو بالكيستيون الاولاني، غنحسبو لينيرجي سينيتيك دو سيستيم كامل. Première question, calculons l'énergie cinétique de système. كما كتشوفوا هاد الشيمة هادي، قالك لاماس د لاتيج، لاماس د لاتيج قالك نيجليجابل، دونك ما نحسبولهاش الانرجي سينيتيك. لما نحسبو الانرجي سينيتيك كتحسب غير لي ماس، ها اوسي كتساوي ان دومي ام في كاري. اذا ما كانتش لا ماس دونك ما نقدروش نحسبو الانرجي سينيتيك. قالك لا ماس ديال لاتيج نيجليجابل، دونك ما نقدروش نحسبو، ما كايناش، كتساوي زيرو. بقات لنا نحسبو لينيرجي سينيتيك د ام1 ام2 اي ام3. هادي راه ام3 بالترتيب ماشيين ام2 ام1. غنحسبو الانرجي سينيتيك د ام1، الانرجي سينيتيك د ام2، الانرجي سينيتيك د ام3، وغنعملو لهم لا صوم، وهاديك هي الانرجي سينيتيك د السيستيم كامل. دونك او سي 1 دو ماس ام1 بوغ ام1، الانرجي سينيتيك كتساوي ان دومي ام1، قلنا كتحرك في اكس ان، دونك اكس ان غديري فيها هي اكس بوان ان او كاري، صافي بكل بساطة. او سي الثانية بوغ ام دو،
1 demi M2 x بوان 2 au carré M3 aussi كتساوي 1 demi M3 x بوان 3 au carré. ولكن خصنا نعطيو هاد الريزولطا هادي اون فونكسيون دو تيتا، اون فونكسيون لي دوغري د ليبرتي باش كنخرجو بهم لاغونجين في الاخر. عندنا اذا عملنا السينوس تيتا 1 السينوس تيتا 1 شنو كتساوي؟ كدير على المقابل على الوتر اللي هو اكس ان هو المقابل، والوتر هو جوج ال طول التيج كامل سور دو ال. وبما انه قال لك لي تيتا 1 تيتا 2 سون تريبوتي، يعني السينوس دو تيتا كتكون كتساوي تيتا، دونك هادي كتساوي تيتا 1، دونك هاد اكس ان هادي كيساوي جوج ال تيتا 1. ونفس الشيء من تيتا 2 و تيتا 3، يعني اكس جوج غيكون كيساوي جوج ال تيتا جوج، و اكس 3 جوج ال تيتا 3. غنعملو لها البريم البوان وغنعملو لها الاو كاري وغنعوضوها هنا. هادي غتكون كتساوي ان دومي ام ان 4 ال او كاري تيتا بوان ان او كاري. تيتا هي اللي فاريابل، هي اللي كيدخل عليها الديريفي. ان دومي ام 2 4 ال او كاري تيتا بوان 2 او كاري ان دومي ام 3 4 ال او كاري تيتا بوان 3 او كاري. غتمشي هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي، كتبقى تما جوج جوج جوج. ونهار غنعملو لينيرجي سينيتيك توتال السيستيم كامل هي غنعملو بجوج ال او كاري ام ان تيتا بوان ان او كاري بلس ام 2 تيتا بوان 2 او كاري بلس ام 3 تيتا بوان 3 او كاري. هادي هي الانرجي سينيتيك د السيستيم كامل. الكيستيون الثاني قالك نحسبو الانرجي بوتونسيال د السيستيم كامل. calculons énergie cinétique de système كامل. اولا الانرجي بوتونسيال شنو كتساوي؟ الانرجي بوتونسيال تساوي الانرجي بوتونسيال د لي ماس بلس الانرجي بوتونسيال الاستيك. هاد الاستيك هادي بالرسور. عاود عندنا لي تيج عندهم لا ماس نيجليجابل، دونك ما نحسبولهاش الانرجي بوتونسيال هادي. غنحسبو الانرجي بوتونسيال د هاد لي ماس هادو، والرسورات كتكون عندهم لا ماس ديالهم نيجليجابل، ما نحسبولهاش الانرجي بوتونسيال وما نحسبولهاش الانرجي سينيتيك. الانرجي بوتونسيال الاستيك غنحسبوها هاد الرسورات هادو بربعة فيهم صافي. غنعملو لاصوم كيما العاده غنعطيو الانرجي بوتونسيال للسيستيم كامل. غنحسبو الانرجي بوتونسيال دي ماس بوغ ام ان دايما كنبداو بالطرافاي. ديغون دو طرافاي شنو كيساوي؟ هو لا فورس فوا دي د ال، والطرافاي عنده علاقه مع البوتونسيال هي موان دي د او بي. ياك دابا شنو الفورس هادي اللي كيتيكزيرسا على هاد لاماس هادي؟ هو بي واحد، وهادي بي دو، وهادي بي تروا. دونك هاد الطرافاي غيكون كيساوي هو بي ان دي دو ال. دي دو ال هو من هنايا حتى هنا دي دو او ام ان انرجي برودوي سكالير. بي ان شنو كتساوي؟ ما تنساوش راه هاد الروبير هذا راه مهم. هادي بي واحد غيكون كيساوي هو ام ان جي، ام ان جي او ايكغيك هو مع الايكغيك سكالير دي دو او ام ان دي دو اكس ان او اكس بلس دي دو ايكغيك ان او ايكغيك. او ايكغيك سكالير او اكس زيرو، هادي واحد. دونك الديغون دو طرافاي كيساوي هو ام ان جي دي دو ايكغيك ان. دي دو ايكغيك
ان كيساوي موان دي دو بي، كيساوي موان دي دو بي. دونك دي دو بي تساوي هي موان ام ان جي دي دو ايكغيك ان لانتيغرال مين عن انتيغريو داو انتيغريو من هنايا في الايكيليبر. هاد لاتيجي هذا كيكون هايد، كيكون مع الايكغيك هايدا، شفتي؟ دونك شنو غيكون لانتيغرال من جوج ال حتى جوج ال كوسينوس تيتا. حيتاش هاد اذا جينا نحسبوا الايكغيك دابا هنا شنو غيكون كيساوي؟ اذا عملنا الكوسينوس تيتا واحد، الكوسينوس تيتا واحد شنو غيكون كيساوي؟ ودي العلم وحادي اللي هو هذا، هاو اللي هو إيكغيك على الوتر اللي هو جوج ال. دونك هاد الإيكغيك غيكون كيساوي جوج ال كوسينوس تيتا ان في هاد الحالة هادي. دونك غنانتيغريو من جوج ال حتى جوج ال كوسينوس تيتا من الإيكيليبر حتى في ديك لانستون تي. في الإيكيليبر غيكون هايدا، في لانستون تي غيكون هايدا. دونك من جوج ال حتى جوج ال كوسينوس تيتا ان. هاد الموان هذا غنقلبوه بهاد لي بورن هادو، وعاد ترجع لنا الان امبليك انرجي بوتونسيال كتساوي ام ان جي جوج ال ناقص جوج ال كوسينوس تيتا ان. كتبان صغيرة ولكن هادي جوج ال ناقص جوج ال كوسينوس تيتا ان. دونك الانرجي بوتونسيال د لا ماس الاولانية هي ام ان جي غنعملو بجوج ال ان موان كوسينوس تيتا ان. بما انه قالنا لي زونغل سونتريبوتي، دونك نقدروا نخدموا ديفلوبمون ليميتي. ديفلوبمون ليميتي ديال الكوسينوس دو تيتا شنو كيساوي؟ هو ان موان تيتا او كاري سور دو امبليك ان موان كوسينوس دو تيتا شنو غتكون؟ واحد ناقص واحد ناقص غترجع هي زائد، غتكون كتساوي تيتا او كاري سور دو. دونك هاد ان موان كوسينوس دو تيتا كيساوي تيتا او كاري سور دو، كي ايكيفالون هادي غنعوضو هادي هنايا. غتمشي جوج مع جوج غتبقى لك هي ام ان جي ال تيتا ان او كاري. هادي الانرجي بوتونسيال د لا ماس الاولانيه. غنمشيو نحسبو الانرجي بوتونسيال د لا ماس الثانيه. كملو هنايا l'énergie potentielle de masse M2 pour la masse M2. نزيدو هادشي ما غنحتاجوها. الديغون دو طرافاي قلنا دايما كنبداو من هادي. الديغون دو طرافاي هو بي 2 سكالير 2 دو او ام 2. هاد بي 2 هادي هي ام 2 فوا جي او y سكالير دي دو اكس ان او اكس بلس دي دو y ان او y. برودوي سكالير هذا زيرو، تبقى لك هي ديغون طرافاي كيساوي هو ام 2 فوا جي دي دو y ان كيساوي موان دي دو او بي. دي دو او بي د ام 2 on implique او بي دو ام 2 غنعملو لانتيغرال وغندخلو الموان هنايا غترجع ناقص ام 2 فوا جي ايكغيك ان. انا انتيغريت هادي وانتيغريت هادي، نسينا واحد الحاجه هنايا غنعملو واحد لا كونستونت. هاد لا كونستونت هادي كنخرجوها بلي كونديسيون انيسيال. انا ما بغيتش نعمل لكم هي اذا عملتي نفس الطريقه غتخرج بيا. غتانتيغري من جوج ال حتى جوج ال كوسينوس دو تيتا 2. عاود في هادي غتانتيغري من جوج ال حتى جوج ال كوسينوس دو تيتا 2. دابا هنا غنخدمو بواحد الطريقه اخرى غنوصلو لنفس النتيجه. اجي دابا الانرجي بوتونسيال فوقاش غتكون كتساوي زيرو؟ اذا كان هاد لاتيجي هذا غيكون هنايا غيكون عندنا ليكيليبر. دونك الانرجي بوتونسيال ام 2 غتكون كتساوي زيرو
كتامبليكي لك ناقص ام دو فوا جي إيكغيك بلوس لا كونستانت إيكال زيرو. دونك غنخرجو هاد لا كونستانت هادي، لا كونستانت كتساوي ام دو فوا جي فوا إيكغيك. حنا خرجنا لا كونستانت غنعوضوها هنا. دونك الانرجي بوتونسييل دو ام دو إيكال هي موان ام دو فوا جي إيكغيك ان بلوس ام دو فوا جي فوا إيكغيك. هادي إيكغيك ان هادي بلا ما نسميوها لا إيكغيك ان لا إيكغيك ولا سميوها إيكغيك دو، غنعملو بام دو فوا جي. بلاتي ام دو فوا جي نسيت لكم، نسيت ما قلتلكمش واحد الحاجه، بقينا خدامين. بلاتي غنإليمينيو هذا. شوف الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام دو كتساوي هي موان ام دو فوا جي فوا إيكغيك بلوس الكونستانت. قلنا الانرجي بوتونسييل دو ام دو في الإيكيليبر غتكون كتساوي زيرو. دونك ها الانرجي بوتونسييل غتكون كتساوي زيرو. هاد اللونغور هذا د لاتي شحال يكون كيساوي في الإيكيليبر؟ دو زيل. دونك هاديك دو زيل هاد إيكغيك غيرجع كيساوي دو زيل. دونك الانرجي بوتونسييل دو ام دو إيكال زيرو و إيكغيك غيكون دو زيل في الإيكيليبر. دونك غنعوضو ديكشي تما. ها زيرو كتساوي ناقص ام دو فوا جي فوا دو زيل في الإيكيليبر بلوس لا كونستانت إيكال زيرو. امبليك لا كونستانت كتساوي هي ام دو فوا جي فوا دو زيل. دونك الانرجي بوتونسييل دو ام دو إيكال هي ام دو. انا اجيو هاد لا كونستانت هادي غنعوضوها هنا ناقص ام دو فوا جي فوا إيكغيك بلوس لا كونستانت ام دو جي فوا دو زيل. غنعملو بام دو فوا جي. دونك ام دو فوا جي دو زيل موان إيكغيك. غعملنا هنا الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام دو. غنجيو غنخرجو إيكغيك. إيكغيك إذا عملنا الكوسينوس دو تيتا دو، الكوسينوس دو تيتا دو شنو غتكون كتساوي؟ هي الضلع المحادي، المحادي اللي هو إيكغيك اللي كنفتشو عليه ديفيزي باغ دو زيل الوتر. امبليك إيكغيك إيكال دو زيل كوسينوس دو تيتا دو. غنعوضو إيكغيك هنايا. دونك الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام دو كتساوي ام دو فوا جي نعملو بدو زيل ان موان كوسينوس دو تيتا دو. عاود كوسينوس دو تيتا دو كي إيكيفالون ان موان تيتا دو او كاري سور دو، و ان موان كوسينوس دو تيتا دو كيساوي هو تيتا دو او كاري سور دو. غنعوضو هادي كاملة نعوضوها بهادي. غنجبرو الانرجي بوتونسييل دو ام دو تيتا دو ام دو فوا جي فوا ال تيتا او كاري. هادي هي الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام دو. خرجت لنا كتشبه الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام ان جي ال تيتا ان او كاري. هادي ام دو جي ال تيتا دو او كاري. غنجبرو الانرجي بوتونسييل د هاد لا ماس هادي غتكون بحالهم تقريبا. بلا ما نطولو معاه في الحساب، الانرجي بوتونسييل دو لا ماس ام 3 كتساوي ام 3 جي بنفس الطريقة غتحسبوها ام جي ال تيتا دو او كاري. اللي جبر معاه شي صعوبة يخلي كومونتير انا نرد عليه، ولا نعاود نخدمو شي تمرين اخر فيه بحال هادشي. دونك هادي هي الانرجي بوتونسييل د هاد لا ماس ام 3 و د لا ماس ام 2. بقاتلنا واحد الحاجة غنساليو بها الفيديو ونكملو الفيديو اللي ماجي. الانرجي بوتونسييل انا نختمو بواحد الاكزومبل. الانرجي بوتونسييل عندنا واحد الحامل هنايا، واحد التيج عنده الماس نيجليجابل مربوط بواحد لاماس واحد لونغل تيتا. الطول د هاد التيج هذا هو ال، هذا دو ماس ام. قالك حسب لي الانرجي بوتونسييل د هاد لاماس هادي. كما العاده كتعملوا ديرون طرافاي كيساوي موان دي دو بي. عرفتوا كيبان لكم الشكل؟ ها هو كيبان دابا. قالك حسب لي الانرجي بوتونسييل. عندنا واحد الحامل هنايا لاماس مربوطه بواحد التيج عنده ماس نيجليجابل دو لونغور ال، واحد الطيطه هنا. قالك حسب لي الانرجي بوتونسييل د هاد لاماس هادي. كما العاده تحسبوا الطرافاي كيساوي موان دي دو بي وغتانتيغريو وغتخرجوا
أه، كاين واحد الطريقة ديريكت. عندك انرجي بوتونسيال شنو كتساوي ام جي اش ياك. حنا عندنا بي هابط ياك. بي هابط، بي د هاد لاماس هادي، و اش. دابا هادي في الاكيليبر فين غتكون هنا. هاد لاماس هادي غتكون هنايا. هادي اذا عملنا لها هيدا، هذا هو اش. هاد اش هو هذا اش. هادي هي الانرجي بوتونسيال د لاماس. بكل بساطة هي هادي، يا ام جي فوا اش. دونك ملي عندنا حنا